2012. هلا حاليا انت بتقول التاريخ، حاليا انت بتقول التاريخ سجلناها. طيب بنش 4/12/2011 4/1/2016 بنش مظاهرة حاشدة ثوار بنش. تحية من قتيبة الخطيب إلى أبطال بنش. اعتصام اعتصام اعتصام. أيوة سوريا الشعب، سوريا الشعب، سوريا الشعب، سوريا الشعب، سوريا الشعب، حيينا حياك نحيي، حيينا سوريا الشعب، حيينا حياك الثلاث، حيينا حياك الثلاث، حيينا حياك نحيي، حيينا قتيبة خطيب، حيينا قتيبة خطيب، حيينا حياك نحيي، حيينا سوريا الشعب، حيينا حيا حيينا حيا الشعب، حيينا حياك نحيي، حيينا سوريا الشعب، حيينا قتيبة خطيب، حيينا حياك الثلاث، حيينا حيا الثوار، حيينا حيا الأحرار، حيا الجزيرة العربية، حيا الجزيرة العربية، حيوا الجزيرة، حيينا حيوا الجزيرة، حيينا والعربية، حيينا حيوا الجزيرة، حيينا. يلا سلام.